Normalement كملنا la partie de l'examen clinique حكينا على l'examen clinique complet وصلنا normalement la partie تاع تحكي للبروف على الكافيتي d'accès genre على la préparation canalaire و l'obturation canalaire بعد ما درتي le diagnostic تاعك genre أنا راح نحكي على le traitement endo beaucoup plus مانيش راح نحكي على le traitement dentaire ان شاء الله نقدر نزيد ندير لكم لو تريتمون دونتينير مي اليوم راح نحكي على لو تريتمون اوندو اللي تكون عنده بولبيت ولا اسيمبتوماتيك سيمبتوماتيك ولا اللي راح تكون عنده اون نيكروز. نحكيو على الكافيتي داكسي. اول حاجه راح يسقسيكم ما هو في لا بريباراسيون كانالير على الكافيتي داكسي وشاك دون عندها الكافيتي داكسي تاعها genre l'incisive بزي ولا بريمولير بزي. انت généralement ولا انتي كي تكوني رايحه ديري اون دون il faut savoir la cavité d'accès تاعك كيفاه باه ما تغلطيش وتقولي له cavité d'accès d'autres dents. généralement يسقسيو على les objectifs كيما قاعدين نشوفوا هنا les objectifs هي visibilité des entrées canalaires, l'accès direct à les canaux jusqu'à la limite apicale sans interférence occlusale. هذه حاجه هذوما لي دو لازم تقولوهم كيما هكا يعني ما تبدلوا حتى مو يحبوا يعرفوا l'objectif تاع الكافيتي داكسي تاعك. من بعد en plus تزيدوا تقولوا irrigation généralement efficace du système canalaire كي تكون عندك نيكروز. نورمالمون لقطه تاع الإيريغاسيون تقولوها غير في النيكروز هكا قالوا لنا تاع يعني إيريغاسيون في كلش بصح بوكو بلوس تحكيو عليها كي تكون عندك نيكروز باسكو اهم حاجه. élimination complète à les débris dentaires pulpaires ou le passage aisé des instruments canalaires. tous les objectifs اللي حطيتهم لكم sont plus importants لازم تقولوهم للبروف تاعكم. من بعد نروحوا للكاتاتيريزم. الناس كل تجيك تسقسيك اكثر كيستيون العام اللي فات نسمع في اللي كانوا معايا 5 اني واش هو الكاتاتيريزم مالغري قريناه نكرهونا فيه 3 اني. شوفي هو لو بريمي انسترومون يدخل لك للكانال اسمه كاتاتيريزم. انت تدخل البريمي انسترومون هذاك يكون الكاتاتيريزم. بينيتراسيون انيسيال هاي معموله سي ليكسبلوراسيون اكتيف دو سيستيم كانالير. اول انسترومون دخلو هو لو كاتاتيريزم باش تعمل اكسبلوراسيون انيسيال تاع سيستيم كانالير ولا باش ديتيرميني لا لونغور دو طرافاي. وعندك لي انسترومون تاع الكاتاتيريزم توجور لي مكا عندنا في السيرفيس 10 15 ماناش ل8 نورمالمون مكانش بغاشنا ايفيتيو هذوما نتوما كاين غير الليم اصلا غير تلقى الليم 10 وكان في السيرفيس. عندك ليريغاسيون بوكو بلوس ليريغاسيون هي اهم حاجه قلت لكم تحكيو عليها في النيكروز ومام في لي بولبيت وتحكيو على رول تاع اكثر حاجه يحبوا يسقسيو عليها سي كوا لو رول شتو من تدخلوا هما لو رول لوبجيكتيف توجور هاي باينه لو رول تاعها باش تعمل لا ميزون فورم تاعك تكون بيان وتبدا لي زوبجيكتيف تاعها المهمين اللي هما انتيسيبتيك لوبريفيكاسيون ديسوليسيون ديزانفيكسيون بلانشيمون. هذا كل لازم تكونوا عندكم ايدي عليهم. ومن بعد كريتير دو شوا وي سقساو عليه قبل باسكو حنا نخدمو بالهيبوكلوريت دو صوديوم جافيل نعملو به ايريغاسيون. قالوا لنا نشوف قالوا الواحد يقرا معايا مش ليا قالوا له واش لي هي لو كريتير تاعو جونغ انت كتخدم به بصح ما تعرفش لو كريتير شتو راه يحكي على طونسيون سوبرفيسيال باس اللي كيما كاين في السيرفيس هاي لا طونسيون سوبرفيسيال تاعو باس نورمالمون 7% ولا كيما هكا. هي ولازم يكون جيرميسيد بكتيريسيد ني توكسيك ني ايريتون. نتوما المهم كي يقول لكم سي كوا لي كريتير بداو ديريكتومون بلا طونسيون سوبرفيسيال باس باسكو لي بروف واحد اللقطه جينيرالمون كي يسقسي واحد لا كيستيون تبدا له باللي بروبوزيسيون اللي مش حابهم يبقى يخزر معاك هكا واحد الخزره تاع انا رايح يقول لك الكلمه انا قاعده نسهل لكم من الاخر. هو يقول لك واش الكريتير دو شوا تاع ليبوكلوريد دو صوديوم اللي راح تخدم به راهي لا طونسيون سوبرفيسيال باس برك شتي ما تقولش لي وراه باسكو باينين نقول هذيك باسكو حاولت على هذيك لا ميثود. جينيرالمون حنا ما تروحوش للسيرفيس بلا سيرينغ دانسولين
اللي يقراو معايا العام اللي فات كانوا يجيو بلا سرنج تاعهم، جيبوا اون سرنج دانسولين معاكم، اشريو 3 وخبيوهم هكا. ما جامي في نيمبورط ايتاب وانت راح دير في التريتمون كانالير تاعك اديها معاك، وانت دير في ليكزاما كلينيك اديها معاك، وانت ما على بالكش وقت راح دير لونطري كانالير اديها معاك، اديها معاك جوسكا لا ديرنيير مينوت تاع لو تريتمون. انت راح تبدا تحط باغ اكزومبل اليوم راح دير كومبوزيت، ها اديها معاك. وعلاه؟ باسكو العام اللي فات انا كي كنت في ليطاب الاخرى قال لي عاودي لا بريباراسيون كانالير قبل ما تبداي بون كنت في ليطاب تاع لوبتوراسيون اللي قبل الاخرى، راح نوبتوري قلت ما نديش معايا الانسولين، بون والله الانسولين سيرينغ دانسولين. بعد هو قال لي لا نحبك تعاودي تبريباري المزيه. واحده معايا كانت عندها دوزيام هذيك منعت، سينو قال لي تخرجي الباسيون يروح يروح باسكو ما عندكش سيرينغ دانسولين في السيرفيس ما يمدولكش. نيريكي ما نباسي على لوطخ انسترومون نيريكي، فهمتي؟ هذه واش معناها لا سوليوشن ديريغاسيون اي رونوفلي ابري شاك باساج انسترومونتال. كل من تباسي بانسترومون لو باساج تاعك تيريكي سي تو. و لازم تنجيكتي افيك فورس، هاك مش تنجيكتي بشوي فورس باش يخرجوا لي دي بغي دونتينر. و لوغ ليريغاسيون لو موفمون تاع ليغويتا كي يكون فايفيا. جيتكم الأهم حاجة هي لا ديتيرميناسيون دو لا لونغور دو ترافاي. أهم حاجة أدي برك تديو عليها لا نوت تاع لا بريباراسيون. تريبوندي صحيح تدي لا نوت دو بريباراسيون صحيحة، ما تريبونديش صحيح يحطلك 9 8 في لا بريباراسيون، كاين حط لهم ميم 6. أنا جري فيو 6 صدقوني شفت ناس داو 6 على جلابي. شوفوا في لا بريباراسيون ما تكونش تعرف الشيما هذا غير سي با لا بين تحكي مع البروف. راهم قالوا لنا انا قال لي اورسميه ستو انا صدقوني قال لي اورسميه، قلت له انا يعني انا كنت نعرف ورسمته شيما دو كيتلر. اهم حاجه باش تعرف ديتيرميني لا لونغور دو ترافاي تاعك اللي راح يجيك في الراديو. شوف انتوما كي تعملوا لو كاتاتيريزم وراح تبداو ديروا لا ديتيرميناسيون دو لا لونغور دو ترافاي. كيفاش ديروها؟ اول حاجه راح تجيبوا لا ريغل المشهوره اللي كاينه في السيرفيس. ها هي لو تيب لكم، ها هي لا ريغل اللي تكزيستي في السيرفيس تجيبوها. دوزيام شوز تروح لواحد الطابلو يكزيستي في السيرفيس، هذا هو لا لونغور موين تاع شاك كانال. كل كانال سا ديبون لي انسيسيف لي كاينين، كل كانال فيهم عنده اون لونغور موين، مش لونغور كاينه هو يكتب لك موين ماكسيمال مينيمال. نتوما تروحوا للا موين وتكتبها. باغ اكزومبل انا عندي 22، انا رحت لقيت الانسيسيف تاعي 22. هاي تروحوا تقيسوا 22 بلا ريغل هذيك اللي نعطيها لكم دركا، تحطوا ستوب تاعكم وتقيسوا بلا ريغل، تحطوا ستوب وبعد تقيسوا 22 تدخل ب 22. شوفوا ما تقولولوش لا فالور موين وشيما دو كيتلر، صدقوني حط لكم 6 في لا بريباراسيون كانالير باسكو هما زوج حوايج اللي حوس عليهم فريمون البروف. وشاك بروف كيفاه، بصح جينيرالمون هما كل يجتمعون على هذه الفكره. تقولوا لا ديترمينيتها ويسقسي كيف ديترمينيتها، وكاين اللي ما يسقسيش، بس حنا اللي طحت فيه يسقسي وكاين لي زوج بروف اللي طاحوا فيهم صحابي حتى هما يسقسيو. تقولوا ديت لا فالور موين باغ اكزومبل لقيتها 22، دخلت قست في لا ريغل، حطيت لو ستوب تاعي نورمال ورحت دخلت الانسترومون للكانال. ها سيدي دخلت وصلك الانسترومون لهنا. نتوما بالكم في لا راديو راح تبان لكم هذا ولا هذا؟ لا، بان لكم غير هذا واش يسميوه لابيكس اناتوميك، لابيكس راديولوجيك، مش راح يبان لكم لابيكس فيزيولوجيك. وحنا مش نحوسوا، حنا نحوسوا على لابيكس فيزيولوجيك. نفرضوا انا دركا دخلت لو كانال كيما هاك، دخلت الانسترومون كيما هاك وصلي لهنا. ها شتو نصلي تما وصلي في لابيكس راديولوجيك. راكم تشوفوا هذه لا لونغور موين.
اسكو انا هذه هي نقولوا لا لونغور دو ترافاي، نقولوا باغ اكزومبل دخلت ب 22 نقولوا ب 22 نقولوا 22 غلطه باينه، باسكو حنا نخدموا اخر وين يوصل الانسترومون لازم يوصل لهنا، يوصل لابيكس فيزيولوجيك اللي هو لا جونكسيون سيمونتو دونتينر. كيفاش ندير انا كي يوصلني لهنا؟ كي يوصلني لهنا نشوف الباسيون تاعي اسكو جون ولا اجي، ديجا نكون على بالي لا كانوا جون نهبط ب 1 ملم، لا كانوا اجي نهبط ب 0.75 وحفظوها، لا كانوا جون 1 ملم، لا كانوا اجي 0.75 ملم متر. ومن بعد صاي هبط، سي سا لا لونغور دو ترافاي. كاين ناس صرالهم ديباسمون يجيهم الانسترومون لهنا، سي لو ديباسمون. ديباسمون بيان سور تنقص لو ديباسمون تاعك اللي هو 2 ملم، تزيد معاه 1 متر ثم تنقص 3 ملم وترجع. كاين ناس يجيو باغ اكزومبل يجيهم من لهنا، يجيهم من لهنا يحسبوا لا بلاصه هذه ويزيدوها لا لونغور دو ترافاي تاعهم، تزيد على لا لونغور دو ترافاي تاع 22 تحسب هذه تلقاها 3 تولي لك 25، نقص منها 1 ملم تولي لك 24. كيما هاك تحسبوا. اش في ماتيماتيك كونوا برك دي زانتيليجون، حطوا ورقه وستيلو واحسبوا. هاني نعطيلكم لا ميثود.